السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي، بصوا بقى يا عم حاج، صلى على حبيبك النبي صلى الله عليه وسلم. كبرات كتير قوي كتير قوي قوي قوي، بس خلينا نمسكهم من تحت. حلو، وهنخلص الفيديو ان شاء الله بسرعه. بص، خلينا في ابو 10 و15 و20 و25 لغايه 50 جنيه. ده غالبا بيبقى نوع اسمه زيرو، مش عارف ايه حوارات كده، حاجات رخيصه قوي، بيبقى بيجي في علبه كده او ما بيجيش من غير علبه، بيجي في كيس. المهم يعني ده كلنا عارفين شكله اللي هو ده يعني، ومتعودين عليه طول عمرنا، وبيكتب زي العسل جميل. بس يبقى فتره كده تلاقي زرار اتخلع، زرار علق، مش عارف ايه. الفتره دي اللي هي شهر شهرين عادي يعني، تروح تاني 25 جنيه هتفرق. ماشي، تاني خيار معانا. بص، هو احسن خيار ومصر كلها شغاله بيه. الاستيراد معاك من 50 ل 200، بس حاجات رهيبه. ما يكون بتوع الاستيراد اللي هو بيبقى ار جي بي ومش عارف ايه، وبيبقى اصلا معفن وجاي نصين تحت بير السلم. لا، الاستيراد اللي احنا عارفينه اللي بيستحمل الخبط والرزع، اللي هو ديل ومش اتش بي ومش عارف ايه والكلام ده، حلو جدا ده. ماشي، ده ترزع فيه ويشتغل معاك وتكته حلوه وكل حاجه، بس حاول تجيب فيه نوع نضيف شويه، او حاجه انت متاكد من الراجل ده اللي هو فعلا استيراد نضيف. يعني اللي هو الاستيراد ده بيبقى حاجه ماركه نضيفه واستهلك وبتاع وبيجي، او هاي كوبي بس يبقى نضيف جدا، فده حلو. تمام، ده من 50 ل 200. ماشي، بعد بقى الاستيراد بيجي لك عمو الجيمنج ده من جنيه ال1000 او من جنيه ال2000. ما فهمش ليه، مع انه كله جيمنج. الجيمنج ده بيحاول يبقى ميكانيكال بس هو مش ميكانيكال، تكته قريب من ميكانيكال بس هو مش ميكانيكال، بيحاول الوانه يبقى مش ميكانيكال بس هو مش ميكانيكال. حتى ما تلاقيش اللي ده تحت كل كيبورد، غالبا هتلاقي كل اللي ده متنحوره ومديك اضاءه كامله من تحت، بس مش كل اللي ده تحت كل زرار زي الميكانيكال الطبيعي. وبيبقى لذيذ برده في كده وبتاع، بس انا ما انصحش منك تدفع فلوس عاليه فيه. انت هتدفع فلوس عاليه فيه يبقى تروح الميكانيكال. تعال بقى من 200 هتلاقي عندك الاولى والكلام ده كله في الميكانيكال لغايه 1000 كله سويتش بلو. سويتش بلو ده اللي هو بيبقى صوته عالي قوي وتركيزه عاليه. تمام، ده ميكانيكال كده، ده بتاع اللعب بقى وبتاع والكلام ده، وبيبقى في ايده كده. تمام، ده صوته وده شكله بينور اشكال كتير بقى وسوفت وير والكلام ده. من جنيه ل 1000، سوري 200 جنيه ل 1000. تمام، ده السويتش بلو. بعد كده بقى بعد البلو البراون. براون رده الفعل اقل شويه. تمام، وصوته اقل شويه. ده صوته بحيث لو انت مش عايز حد نايم جنبك مش عارف ايه، للاسف يعني اقل حاجه ب 1000 جنيه. 1000 جنيه بقى وطالع لغايه 2000. ماشي، 3 حلو عشان اقل صوتا وبتاع ولذيذ والكلام ده زي اللي هو اللي عاملين له ريفيو، اللي هو كي 550 ده اللي عاملين له ريفيو، اللي هو براون. بعد كده بيجي لك عندك الريد بقى، ده صوته اخف بقى وحاجه ناعمه كده وسلسه وميكانيكال وعظيم ويعيش معاك، بس هتدفع فيه دم قلبك. ماشي، 3 4 5000 جنيه. بصوا عشان نبقى واضحين، حضرتك معاك تجميع استيراد، مش تجميع، اسمها كيس استيراد وهتطلع كارت شاشه. المهم يعني معاك كيس استيراد، ما تجيبش غير استيراد ب 50 جنيه. انت مالك انت من 1000 و2000؟ ما تزعلش مني. 2000 جنيه يا باشا تروح تعمل بقى ابجريد للكارت الشاشه يا باشا، ولا رامات يا باشا، وتعيش حياتك يا باشا. كيبوردات ايه وكلام فاضي ايه. ماشي، الجيمنج تبتدي ممكن تجيبها. بعد كده بقى الناس معاك تجميعات من اول 10 يا باشا، لا انا عايزك تدلع يا باشا كده، وكيبورد وماوس وتعيش يا باشا، وتجيب حاجات نظيفه يا باشا، في انت راجل معاك فلوس. تمام، عشان دايما تبقوا عارفين الكيبورد والماوس هو الحاجات اللي بنتعامل معاهم. ايدينا دي دايما لامسه كيبورد وماوس، مش لامسه شاشه، مش لامسه كيسه. كل ما تتعامل معاهم هتحس انه افضل، كل ما تحس ان التعامل مع الكمبيوتر افضل. ده اجمالا ايه انواع الكيبوردات اللي في السوق وايه لازمتهم. شكرا لكم جدا، لايك وسبسكرايب وبتاع. عجبكش الفيديو ان لايك ومش ان سبسكرايب وبتاع، واديني فيديو واديني كومنت واشتمني وشخبط الدنيا خالص يا صاحبي. سلام عليكم.